कड़ा है ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم دا شيء كده غينا كسونا النبي صلى الله عليه وسلم حتى رمى جمرة العقبة لبى حتى رمى جمرة العقبة دا جمرة عقبة پرې به تلبیه یې څه کله دا ټیم راشي بس بیا بند شي. صحیح ده. لکه د څنګه دي د مې په نشو جمرة لبى يلبي کوم ځنه تلبیه بیا شروع کیږي کنه کوم نه. او في رواية عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم ردف الفضل اردف الفضل بن أردف عباس الفضل ځان بن پس د عباس. مشومي غاکو د فضل بن عباس سو د الک فكان غلاما فكان حسنا غلاما حسنا خيستو فجعل يلاحظ النساء فجعل بلاحظ النساء يلاحظ النساء يلاحظ خذت النساء. بقتل والنبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجهه مخبر د سرډه والي خپل سګوري مخونه رمتای ولبى حتى رمى جمرة العقبة. وفي رواية عن ابن عباس عن الفضل أخيه أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يزل يلبي حتى رمى جمرة العقبة. قال أبو حنيفة عن عبد الكريم عن أنس أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال اركبها. ضرورتي به سوریدل شنور به مکرو د قابل ضرورت ټیک شو لکه ستړي د سکیو مخ غړ جانور وی کنه فقال اركبها يلشي کنه فقال اركبوا بها مجرمين دي غولك دفل حول قانون آسي همزه اصلي غورزي ونسيده. قال أبو حنيفة عن حماد عن إبراهيم عن الصبي بن معبد قال أقبلت مع الجزيرة أقبلت من الجزيرة زدي زنرول حاجا فمررت بسلمان بن ربيعة فمررت بسليمان بن ربيعة وزيد بن سوحان وهما شيخان بالبعدية دا دوار شيخان دي کوم ځای کې دي بالعذيبة قال فسمعاني أقول لبيك بعمرة وحجة فقال چې ما واورید زی واورید لما ما دا ویلو چې لبیک بحجة وعمره دا خو دواړه شو په یو ځای کنه حج تماتم معنا ورکه خسل شي حج کران ولا ورکه خسل شي ځکه دواړه لفظونه دي کنه. فقال احدهما هذا الشخص اضل من بعيره خپلوخ نم زیات نه پوهه دی اضل من بعير. وقال الآخر هذا اضل من كذا وكذا من كذا وكذا فقال فمضيت حتى إذا قضيت نسكي مررت بأمير المؤمنين عمر فأخبرته كنت رجلا بعيد الشقة نزل لنا رغلي ما حاكنا قاسي الدار إذ أذن الله لي في هذا الوجه فأجبت يعني ما تاخذ پاکران اجازت را کړی دی حاکنا فأحببت أن أجمع عمرة إلى الحج فأهللت بهما جميعا ولم أنسى فمررت بسلمان بن ربيعة بسلمان بن ربيعة وزيد بن سوحان فسمعان يقول لبيك بعمرة وحج معا فقال أحدهما هذا أضل من بعيره وقال الآخر هذا أضل من كذا وكذا وقال حقیقی فرمانی فصنعت ما ده بتا سو کو شیخو ته د خبرې کولیا
قال دی کنه چې مزیت لاړم خپل کار می جری وستل فتوبت طوافا لعمرتي وسعيت سعيا لعمرتي دا کارونه مې کې دي کې درې کارونه یې کنه عمره کې سید ډیر نشته ثم عدت ففعلت مثل ذلك بهم د شکرونو ثم بقيت حراما باحرام کې وما اصنع كما يصنع الحاج حجي په شان دي می کول حتی اذا قضيت اخر نسك قال عمر سيبتي چې هديت لسنه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وفي رواية عن الصبي بن معبد قال كنت حديث عهد بنصرانية يعني دا خوالك نصراني وكان أنا من إسلامي راوړیو فقدمت الكوفة أريد الحج في زمان عمر بن الخطاب فأهل سلمان وزيد بن السوحان بالحج دوهم إحرام تړلی وکنه وحده سیده نو صرف د حج احرام سیده کنه وأهل السبي بالحج والعمرة دوار فقال ويحك تمتعت وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المتعة دينه ما نکړی قال له والله لا أنت أضل من بعيرك قال نمخد شوي شي نقدم على عمر ومرتبة رزو سيدة كنا وتقدمون تصبر زي سيد ببوبر فلما قدم السبي مكة طاف بالبيت وسعى بين الصفا والمروة لعمرتي ثم رجع حراما لم يحل من شيء ثم طاف بالبيت بين الصفا والمروة لحجتي ثم أقام حراما بحرام وقت لم يحلل منه حتى أتى عرفات وفرغ من حجته فلما كان يوم النحر حل بيخسر للي كنا سيدا فأحرق دما سيدا بيغنى بدي ذبح وقت لمتعته فلما صدر من حجهم سكردوا دا حج نتلوكنا مروا بعمر بن الخطاب ومرسي بن تيرشو فقال له زيد بن السوحان يا أمير المؤمنين إنك نهيت عن الموت تاخو مدينة من فرمي دا وإن السبي بن معبد شدي كان كتامت دي تماتو كرد قال سنات مدتا سكر دي السبي قال أهللت يا أمير المؤمنين بالحج والعمرة دوارة ميرام دارليو فلما قدمت مكة طفت بالبيت وطفت بين الصفا والمروة لعمرتي ثم رجعت حراما ولم أحل من شيء ثم طفت بالبيت بين الصفا والمروة لحجتي ثم أقمت حراما يوم النحر فأحرقت دما لمتتي بمي ذبح وقرأ سيدة كان غنى بني سوق ثم أحللت قال فضرب عمر على ظهره ومرسي بدا شابني أدب وقال هديت لسنتك شمانا لشدسي كي اشتاؤه هديت لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. في رواية عن الصبي قال خرج هو وسلمان بن ربيع شياغا أو سلمان وزيد بن سخان دري ودخاكن يريدون الحج قال فأما الصبي فقرن الحج والعمرة دي شوكرو قيران وكسيد جميعا وأما سلمان وزيد فأفردا على حج تسنيس غدا سيدا ثم أقبلا على الصبي لومانه يمخي بملامات قول فيما صنع ثم قال له أنت أضل من بعيرك تقرن بين الحج والعمرة وقد نهى أمير المؤمنين عن العمرة والحج قال تقدمون على عمر وأقدم زبرا شما سبت أسرش ببورخة سوق سيدة قال فمضوا حتى دخلوا مكة فطاف بالبيت لعمرته وسعى بين الصفا والعمرة لعمرته سيدة ثم عاد فطاف بالبيت لحجته ثم سعى بين الصفا والمروة ثم أقام حراما كما هو لم يحله شيء حرم عليه حتى إذا كان دريك لشي يوم النحر ذبح ما استيسر من الهدي الشيء على شاة سيدة بزال لك فلما قضوا نسكهم مروا بالمدينة فدخلوا على عمر فقال له سلمان وزيد يا أمير المؤمنين إن السبي قرن بالحج والعمرة قال صنعت ماذا قال لما قدمت مكة طبت طوافا لعمرتي ثم سعيت بين الصفا والمروة لعمرتي ثم عدت فطبت بالبيت لحجتي ثم سعيت بين الصفا والمروة لحجتي قال ثم صنعت ما زبدي سوق الدين بعد قال أقمت حرام زبي حرام ودي تو خيال شي كان حج تماتو شي عمره وکي بیا به حلالوي نه ځان کا ځان دی حلال کو به شو بیا لکه عمره نه وته لګنه خزان خو به باسي تماتو خو تیل شي کیران کې بزان نشي وسلې سیدا کیران کې مشکل ډيري او تماتو کې مشکل نه ځان پکې حلال شي حلت کبرى نه حلت صغرى د تحصیلی کې ټیک شو حلت کبرى کې جما به لګي کنه ټیک شو همختسي لم يحل قال ثم سنة ماذا قال قمتم حراما لم يحل لي شيء حرم عليه چې مخکې کوم شی حلال وردانه او حرام نه ولا شيء يعني غټ نه ما غټ حلال مينو کړی حتى اذا كان يوم النحر ذبحت ما استيسر من الهدي شاة قال فضرب عمر على كتفه دسي شباسي ولا وكدي يرشي ضرب على الكتف ثم قال هديت لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. وبي قال حدثنا أبو حنيفة عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عمرة في رمضان تعدل حجة رمضان کې خلک مشکل یې کنه سیدا
حج برابر ثواب لراسي پکې نه کې بدلیږي په اویا باندې. قال ابو حنيفة عن عبد الله عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة على بعير اورق یوخ بنیو کنه اورق شتل شي اورق چې سپینواله سربخان غنی خا کنه زړبخان تل شي اورق الى سواد تربخان غنی وهو الناقة القصوى دي تناقي قصوى الشيخه کنه عطبه قصوى ناقه قصوى لك عربو قیمتي وخون ویسي بس قصوى نه تل شي ادبانه وتل شي پیسې کاټ وکړه خو عدب سیده سیده ناقه قصوى د نامې دی پیغمبر سم دی خو سید اند سی په اردو کې پڑھاوي چې ناقه قصوى ناقه ادبه سیده معنی شونه وسی متقلدا بقوس خا کنه ځان پسې غیر کړي قوس سیده ٹھیک شو کنه متعمما بعمامه ساده تور پګړی وهلی و من وبر دی وبر ولا سیده کنه پښم ولا سی صوف ولا وبي قال حدثنا ابو حنيفه عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال من السنه ان تاتي قبر النبي صلى الله عليه وسلم من قبل القبلة قبلة طرفنا مترازي خاكنا ويجعل ظهرك وتجعل ظهرك الى القبلة قبلة بالشاكي سيدة نروح قبلة طرفنا مخك والبكر دي خدلت قبر شريف يزاد بكي سيدة وتستقبل القبر بوجهك ثم تقول ببدأ السلام عليك ايها النبي ورحمة الله وبركاته